شكد خطية، شكد خطية. ايبا وحش السنين. افا يا حيف الله، بلا مزار ولا صحن وبلا بني. اي كون قبرك يا الحسن بالناصرية. الله الله. اي شكد خطية. هيا بابا وحش السنين. افا يا حيف الله، بلا مزار ولا صحن وبلا بني. كون قبرك يا الحسن، يا الحسن بالناصري. والله تبكي الناصري، عيونها تنزف مرارة، ترابها اللي ينزف حضارة. انت شايف كربلة بيوم الزيارة، ابن حيدر علي ومالك مزار، وعدنا سيد جابر بقبة ومنارة. الله الله. كون قبرك يا الحسن بالناصري. خاب قالوا لك خبيثة، والله بيض قلوبهن، بيض قلوبهن. اسأل الحبوبة عنه، شيعة كنه، واكبر جامع بذي قار قبة جامع السنة، لأن بيض قلوبهن. خاب قالوا لك خبيثة. نعم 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 نعم، عسر الناصرية، عسر الناصرية وما تمض بيها السنون. ولاية صعبة الناصرية، ولاية صعبة الناصرية، تغدت بحلق السجون. ولاية توجع خشم سمرة الناصرية، خشم سمرة الناصرية وشتموها، الشتموها وضالة ما يستعون. الله الله. الناصرية عيال ابوك، عيال ابوك وشتموها. انت شعندك بحكي الما يستعون؟ الناصرية ولايتك، ولايتك كتبت شعارك. انت لا ولاية ولا خلافة ولا امارة لغيرك وغير الحسين، ولا حمل من غير حملك حملته. سنين تطلق يا سنين العجاف ويا صبرها لصبرته. كم يزيد اللي صار وقفة ثبته، وكم عظم ريس، عظم ريس صعب بس بلعته، وكم عزيز اللي راح مارت بالحلم سب الحكومة، وراح من تقرير مرته، من تقرير مرته الكتبته. الله الله. قبرك، كون قبرك يا الحسن بالناصري، ولو ما يرجع بعد ذاك الزمن، بس هي منوى يجي ويسويها الله. وبخت ابوك وصايم برمضان وافتر بالصحن، ومن ارد لاهلي اقلهم والله بابا اليوم شو مالي خلق وبراسي حسبه ورحت ازور، حتى قل لاهلي كنت يم الحسن. الله الله. حيف والله بلا مزار ولا صحن وبلا بني. يم الفدوه يروح لك ذاك الوطن. الله يروح لك ذاك الوطن. الله الله عليك يا استاذ ابو غزوان.